معكم عبد الرزاق، باحث وصاحب مقاولة. في ظل هذه الأزمة ديال كوفيد 19 قررت أنني نخترع هذه الكمامة. يعني قاموا بعض الناس بالاختراع ديال بعض الكمامات بحال هادو، ولكن شنو هو الجديد في هذه الكمامة؟ هو عبارة عن كمامة كتقوم بالتعقيم الذاتي بواسطة الالترافيولي أو الأشعة الفوق البنفسجية. يعني هذه الكمامة كتمكنك تتمكن أن الهواء اللي يكون في مرحلة الشاهقة وفي الزفير أنه يتعقم بواسطة الالترافيولي أو الأشعة الفوق البنفسجية. وهذه الأشعة تبدأت منظمة العالمية للصحة أن هذه الأشعة تقضي على الفيروس 100%، ولكن المشكل اللي كاين انها قالت انه ما خصناش نستعملوا هاد الاشعه انها كتاثر على الجلد. داكشي علاش العلماء كاملين هربوا من هاد الفكره انه يستثمروا فيها ديال الاشعه فوق البنفسجيه. ولكن انا فكرت بشكل مختلف. يعني انايا هذاك التماس مع الجلد ديال هاد الاشعه انا حيدته. يعني درت غرفه هوائيه فيها واحد الفلتر اللي هذا الفلتر مسلط عليه هذيك الاشعه. في عمليه الشهيق والزفير الهواء كيتعقم، يعني باش نقدروا تكون هذه الكمامه فعاله اكثر. وكاينين بعض الحوايج بحال دابا هذه الكمامه اللي كاينه عاديه، يعني المده ديالها اللي هي ما كتجاوزش 4 السوايع. يعني هذه الكمامه انها تقدر تكون معك ديما وتقدر تحتفظ بها وتشريها مره واحده وتخدم بها. وكان هذه الكمامه للمجموعه ديال الناس، منهم الصحافه اللي تاهما كيوصلوا الصوره ديال الناس في ظل هذه الازمه وخارجين، منهم اعوان السلطه، منهم اطباء. يعني تنتمنى ان هاد بحال هاد المشاريع وبحال هاد الشباب اللي كيقدموا هاد الافكار هادو ان الدوله تدعمهم ويكونوا ركيزه اللي قويه باش تزيد لقدام، وباش نقدروا اننا نفرضوا راسنا في العالم. وكنتمنى من الناس المسؤوله ومن صاحب الجلاله من الناس اللي تهمها في هذا الميدان هذا اننا ندعم بحال هذه المقاولات هذا. ولا حبذا انه الصندوق اللي خرج صاحب الجلاله نصره الله تعالى انه يكون متجه للشباب وبحال هاد الافكار، ولاش لا ما نديروش مصانع اللي تقدر تصنع هاد الاجهزه وهاد المستلزمات الطبيه اللي العالم الان في حاجه لها. وبرهان ودليل انه الضعف ديال الموارد والضعف ديال هاد المواد الطبيه بين انه كاين واحد الاختلال في البحث وفي المجال العلمي وفي المجال الطبي. وكنشكر شوف تي في، وكنشكر الناس المسؤوله على شوف تي في اللي وصلت هذه الصوره هذه. بالنسبه للمشروع الثاني هو وليد ديال هذا المشروع. يعني انا في هذه المشاريع ديالي اللي ابتكرتها في هذه المده ديال كوفيد 19 هي كلها معتمده على الالترافيولي. هذا الجهاز كنت صنعته مسبقا، لكن دابا في ظل هذه الازمه قمت بالتطوير ديالو وبعد التعديلات اللي جديده، اللي هي انه يقدر يعقم الاسطح بواسطه الالترافيولي. يعني فهو جهاز لتعقيم الاسطح وتعقيم الحوايج اللي هي الكترونيه اللي ما نقدروش نرشوا عليها، يعني المبيدات اللي فيها ماء ولا فيها سميتو. وزائد انه هذا الجهاز يقدروا يكون عند البوليس ويكون عند الناس اللي مسؤوله، انه كيعطي معلومات صحيه، كيعطي معلومات عن شكون هو الشخص، الحراره ديال الجسم ديالو. يعني كجهاز اللي يستعمل في مساعده ديال هاد الناس ناجحين. ومنظمه العالميه للصحه تبتات على ان الاشعه فوق البنفسجيه انها فعاله باش انها تقتل واحد القشره خارجيا ديال هذا الفيروس، وكيبقى يعني ما عندوش واحد الفاعليه. العكس ديال هاد الكمامات اللي يقدروا اننا هي في مده باش نتخلصوا منهم، انهم مثلا فيهم الفيروس راه يقدروا يشكلوا خطر على ناس اخرين مثلا. وكنشير للناس ديال النظافه تنحيوهم من هذا المنبر هذا المجهودات الجباره اللي تيقوموا بها. يعني هاد الماسك هذا يقدر يحمي بزاف الناس، كما انه يحمي الصاحب ديالو.
وكنتمناو ان بحال هاد المشاريع تزيد لقدام، وحنا بغينا الله يهز علينا هذا الوباء هذا وهذا البلاء. وكنشكركم وكنشكر جميع الناس.